السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كلشي بخير؟ اموركم طيبة؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. تحت طلب العديد اللي طلبوني على ال projet ديالك الثاني الجديد ال clou. اليوم مشيت لكم حتى للبيرو ان شاء الله وصورت لكم على ال projet امتى غيكمل وشحال فيه تاع ال métrage والثمن، منين كيبدا الثمن. ودخلت درت واحد الجولة في الشقة النموذجيه. المهم انا كلشي غنخلي لكم في هذا الفيديو، ونطلب منكم غير ال partage و les likes. الله يسهل الامور، وشكرا لكم بزاف على الثقة وعلى التعامل، والله يكمل علينا وعليكم والله يجيب الرزق. المهم مشيت معكم اليوم لهذا ال projet le clou ديال الكتاني، وغندير ندخل معكم نشوفوا الشقة النموذجيه ان شاء الله. قلت لكم ال métrage تيبدا من 74 متر حتى ل 92 متر، وحسب ال métrage وحسب الشقة فين، واش كطول عليها piscine ولا ما كطولش عليها piscine، تيختلف الثمن ديالها. المهم ابتداء من 85 مليون، ابتداء من خمسة. هاد ال projet راه عبارة عن projet زعما داير بلا piscine و sécurité والجردة ومغلق، يعني ال parking غيكون وسط من ال projet ان شاء الله. هذا هو الفرق بينه وبين شمس بوزنيقه، الفرق بيناتهم هو هذا ال projet بحال المسدود مجموع على بعضياته. المهم الاخوان انا كنحاول نقرب لكم les projets اللي طلبتوني عليهم، وهانتوما غتشوفوا الشقة النموذجيه اللي قلت لكم ال métrage ديالها تيبدا من 74 متر حتى ل 92 متر، والثمن à partir de 85 مليون. هما تقريبا نفس la finition ديال شمس بوزنيقه، واحد الاختلاف بسيط، هما دايرين الطواليت بوحدها والحمام بوحدو. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان، كنتمنى نكون وصلت لكم المعلومات، وكنتمنى اللي كطلبوني على ال clou جبت لكم زعما جميع التفاصيل، وعندهم بيرو ديالهم وسط زعما ال projet، وكاينه نيت témoin حداه. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان، انا وصلت لكم، الله يسهل الامور. المهم الشقة انايا عجباتني الصراحة، قلت لكم بادي نيت انا فيها الصالون كيطلع الليفي ديالو على الجرده ولا ال piscine، كاينه la cuisine، في عنده واحد البالكو وبيت les parents وبيت الاطفال، والحمام بوحدو والطواليت بوحدها. هادشي اللي كاين. شكرا لكم بزاف، كنشكركم على الدعم ديالكم وعلى الثقة، والله يسهل الامور. اللي ما عندوش الله يجيب ليه، واللي عنده الله يكمل عليه. وهادشي اللي كاين. قال لك وغنخليكم رقم الهاتف ديال البنت اللي في البيرو تعطيكم جميع المعلومات ان شاء الله، اللي باغي ياخذ كاع افكار جديدة. انا غير قربت لكم المساحة اللي كاينه والثمن، وانتم تهضروا مع البنت اللي في البيرو تعطيكم التفاصيل كاملة. وهادشي اللي كاين الاخوان، والله يسهل الامور. ودرت لكم واحد الجولة في هذا ال projet اللي سالا. هذا ال projet اللي قلت لكم دابا اللي كتشوفوه اليوم، هذا غيسالي في 2024 في الاخر ديال العام 2024. واحد ال projet عنده عليه دابا غيسلموه ليهم في هذا العام ان شاء الله، في اخر العام غيسلموا ليهم. راه صافي فيه راه بادين في اللمسات الاخيرة ديالو. توانيت كتاني ساهل هذا صافي. هذا ال projet غيكملوا هذا العام 2023 ان شاء الله، غيسلموه في الاخر ديال العام. هذا هو ال projet اللي قلت لكم صافي بادين في اللمسات الاخيرة اللي غيسلموا هذا العام، والاخر حتى العام الجاي ان شاء الله 2024. le clou حتى 2024 في اخر العام. والله يسهل الامور. شكرا لكم بزاف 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 على الثقة والتعامل، والله يسهل الامور. وشكرا، كنشكركم بزاف على التفاعل معايا. وهادشي اللي عطا الله. الا كان شي طلب اخر خليوه لي في commentaire ان شاء الله، وانا بدوري غنمشي نشوف ونبحث على الطلب ديالكم، ولا قديت عليه الله يكمل. وهذا هو الكتاني، وهذا هو المسجد، وهذا هو شمس بوزنيقه الاولى. والى فيديو قادم باذن الله.